Bonjour البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم فيديو الكل هذه بيجاما انواع واشكال على خاطر الصيف. اكثرية الناس يبداو قاعدين في الدار ولا مصيفين يحبوا يتفرهدوا الكل. Donc خليني من غير ما نطول عليكم نوريكم ال sélection اللي انا اخترتها من Romwe. هو site it's sister company ل Shein. Donc حتى باش يجيكم l'emballage نتاعهم باش تلقاو اللي هو مكتوب عليه Shein. Qualité هي بيدها نتاع Shein وال choix نتاعهم surtout في les pyjamas حاجة top. من غير ما نطول عليكم خلينا نبداو بالبيجاما الاولاني. البيجاما الاولاني يا جماعة هو البيجاما هذايا pièce هبلت عليها وحتى حكيت لكم في الانستغرام وكل اغلبية العباد اعجبهم على الاخر على الاخر. Donc يتكون من مريول ال rose هذايا فيه الفريزه الهنيه ويجي extra large malgré اللي taille اللي خديتها يظل taille صغيره. فيه la broderie anglaise من هنا هكا le détail en blanc، وفيه ال short so cute so cute ال short كيما تشوفوا، وفيه bien sûr ال partie اللي فيها ال broderie anglaise يقتلوا مع بعضهم. بدأ تشوفوهم ملبوسين من بعض. حبيت نبدا بهم هما الاولانيين على خاطر حسيت اللي هما فريشكين برشا و perfect للصيف. ومع البيجاما ال cute هذا يا جماعة ياسر cute اخترت الشليكه هذه. شوفوا محليهم مع بعضهم يقتلوا يقتلوا يقتلوا. تشوفوها في ال close-up نتاع صيف راهو معناها خفيفة ما تسخنش كاينها coton ولا كيفاش ياسر cute. ونصورهم هكا outfit مع بعضهم للدار. البيجاما اللي من بعد يا جماعة هو هذايا الكاكتوس من les plantes اللي نحبهم على الاخر على خاطر انا يدي مش خضرة وخديت كاكتوس وماتت زيد. كاكتوس يجيب برشا سعادة. يقولوا زاد اللي هو يعطي énergie، يعني يشرب l'énergie الخايبة ويعطي énergie مزيانه. Donc اوزر محلي تحس هكا l'énergie نتاعو وهو يتبسم. والسروال هذايا هكا coloré بكله كاكتوس مزيان على الاخر وخفيف على الاخر تشوفوهم ملبوسين زيدا. بيجاما cute surtout انت قايمة الصباح وماشية للكوجينه. هو le pyjama هذايا في ال blanc يبرد فرشك فيه ال coffee وما أدراك ما ال coffee. أنا مخي ما يتحل إلا ما نشرب كيس القهوة متاعي. السروال يقتل هكا في ال beige gris فيه قصة حياتك فيه فطور الصباح كامل. منعش بيجاما هذايا ومزيان وخفيف على الاخر. وهذوما الساقين نتاعو كيفاش يجيو عجبني على الاخر وقلت هذا parfait زادا الصيف. نجيو توا للبيجاما اللي من بعد اللي هو البيجاما هذا خفيف على الاخر مرتاح على الاخر وفيه هكا détail في الظهر ياسر مزيان كيما تشوفوا. فيه دونتيل هذايا عطيتو برشا romance. والسروال نتاعو واسع يشره بارد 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 القميش نتاعو. وهذوما هما الساقين نتاعو زادا بالدونتيل ياسر موديل مزيان لونه يفتق زادا. وكما قلت لكم حاجة تبرد في الصيف ومستوره معناها ومحتشمه حتى كان تسكن معناها مع حميتك ولا حاجة تنجم تلبس حاجة كيما هكايا ما غير حتى ادنى. البيجاما اللي من بعد هو البيجاما ال vert هذايا فيه les détails هكا في الدونتيل الابيض ياسر مزيانين زادا على الكتاف كيما تشوفوا لهنا هكا وين الستر. ومعاه السروال نتاعو سروال زادا خفيف مروح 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 على الاخر. وفيه le détail هذايا في الساقين مزيانين surtout la couleur انا عجبتني على الاخر couleur صيفية surtout اللون هذا ياسر خارج في العوام الاخرانيين و romantique هكا ب les perles في les boutons وكل ياسر حلو وياسر ياسر بارد. Ensuite بيجاما واحد اخر هذايا بيجاما كيفاش نقولوا له oversized voilà. Donc المريول oversized على الاخر hot plants مزيان qualité نتاعو ياسر حلوة. فيه le détail لهنا في الكتف في ال jaune. وهذايا السروال نتاعو ما يتجبدش. Donc اقرا حسابك كان انت معناها تحب تكون مرتاحة في البيجاما نتاعك تاخو taille ما اكبر لكن مزيان على الاخر وزيدا كيف كيف يبرد. والساق نتاعو تجي واسعة كيما هكايا parfait للايامات اللي ما تحبش حاجة تبدا لاصقه على بدنك ماذا بيك حاجة تكون واسعة ومفخفخه. البيجاما اللي من بعد اكيد معناها ما نجمش نعمل haul من غير ما تكون فما حاجة نمري الله غالب عيني تمشي directement للنمري. Donc هذايا هو le pyjama ياسر مزيان. هذايا السروال donc فيه le petit ruban لهنا فيه زادا الساقين هكايا عاملين rappel اللون نتاع المريول. وهذايا هو المريول مكتوب عليه amour ياسر مزيان هكا ال set مع بعضه فرشك ومزيان ومرتاح surtout يتجبد بالكدا بالكدا القماش j'adore. بيجاما اخر مكتوب عليه sleep هو البيجاما ال basique هذايا. Donc هذايا هو المريول في القطن وهذايا هو السروال نتاعو هكا. فيه ال rayures هذيا في ال gris، فيه ال ruban لهنا مزينو، وفيه الساقين المسكرين. هذوما يعجبوني برشا، surtout كان باش تقضي في دارك وتحرك وكل. ما نحبش انا الساقين يبداو هكا محلولين وكل، على خاطر يجموا يعبيو معناها الماء كان باش تسيق ولا حاجه. donc يبدا هكايا تنجم تشمرو facilement، مزيان، حاجة فريشكه هكايا للصيف وكل، malgré اللي لونه كلاسيك على الاخر، لكن en même temps تحسوا فيه touche moderne بال ruban هذايا وبال coupe في حد ذاتها. نجيو توا المكثريه لانجري اكثر من بيجاما، هو ال set هذايا. ال set هذايا يجي في ال gris وفي ال rose، باش نوريكم ال rose، ويتباعوا الاثنين مع بعضهم. هذوما كلي تلبسهم وقت اللي تدوش في الليل، تتفرشك، تعمل كريماتك وكل، وتعرف روحك باش تطلع directement في فرشك، ما تستحقش انك تلبس حتى شيء à part ال set هذايا. معناها on dirait باش تلبس معناها les sous-vêtements، هذوما في حد ذاتهم sous-vêtements. donc هذايا شورت هكا مروح واسع يشرح، بتدخل تلبسي تحته وانتي slip ولا حاجه. وهذا ما تستحقش انك تلبس سوتيان، تبدا متفرهده شيخه في فرشك، محليه على الاخر، هكا style bralette شويه، وفيه ال ruban لهنا fin و féminin ومزيان، et surtout ما يلصقش في البدن ويبرد. ومنه هو زيدا فما plutôt يجي معاه في نفس ال set، ال set هذايا اللي في ال rose، مزيان زيدا، لونه ياسر حلو. الحاجة الحلوة زيدا اللي فيه انك تنجم تعمل mix and match، معناها مثلا انت تحب تلبس الشورت ولا ال bralette هذيا، تنجم تلبسها مع الشورت هذيا ال gris، vu اللي هما يجيو مع بعضهم و vu اللي الالوان يمشيو مع بعضهم. qualité مزيانه على الاخر كيما تشوفوا، خفيف محليه. malheureusement ما نجمش نلبسوكم في الفيديو باش نوريهولكم، لكن ك qualité هاكم تشوفوا، معناها يرعش رعيش، فيه الدانتيل من هنا، تحفون على الاخر، et surtout بارد بارد ومحليهم مع بعضهم. هكا يبداو عندك تبدل بيهم يفضل. في نفس l'esprit نتاع اللانجري اللي باش تدوش وباش تلبس وترقد، هو ال set noir هذايا. تحسوا هكا super sexy au même temps، ما غير ماك تحاول باش انك تكون سكسي. حاجة فيها الدانتيل، حاجة واسعه، حاجة ال coupe نتاع الستر زيدا flattering على الاخر، فيه الدانتيل من هنا زيدا يبدا مزيان مع البدن ومع الكرش وكل. وهذايا الشورت نتاعو، واللي حبيته انا في les shorts اللي وريتهم لكم توا انهم يجيو طويل، surtout في ال partie هذيا، معناها تبدا ال partie هذيا قصيره، لكن ال partie هذيا ما يبداوش الفخاذ يحكوا في بعضهم، مرتاحين مرتاحين مرتاحين. وديما انا نقول لو كان باش تاخذوا بيجاما ديما خذوا taille اكبر من taille كم، حتى لو كان انت ضعيفة على الاخر خذ بيجاما في ال M، مثلا تلبس S خذ في ال M باش تبدا مفرهده هكاكا، تضمن نومه في الليل ما غير ما تبدا حاجة حاسقتك والا حاجة مسخنتك برشا. surtout في الصيف واحد على قد ما يفرهد وعلى قد ما ينقص الدبش ويلبس حاجات يبردوا كل وشويه. donc ان شاء الله يكون ال haul هذايا يعجبكم. كانكم intéressés باي قطعه في الفيديو هذايا تلقاوها في ال description box، بالاسم نتاعها، بال référence، بال lien وكل. وانا نقول لكم à la prochaine، بسلامه.